بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والكافي والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد وكسروا فيها الفساد وصب عليهم ربك سوءة العذاب إن ربك بالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه ويقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه ويقول ربي أهنه كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك الملك وصفا صفا وجاء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يا قول يا ليتني قدمت لحياتي ويومئذ لا يؤذب عذابه أحد ولا يؤثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في أبدي وادخلي جنتي صدق الله العظيم.